ريم بنت المدير. اللي صاير مع فادي وبنتي يمكن ما نقدر نصلحه. 10 دقايق. فادي طالب قال له من بيو، محروق لا يعرف. 3 ولاد أبرياء رح تتغير حياتهم. عندي شيء مهم قوله، مش قدام الأولاد. صار لازم تعرف شو اسم بيك. رولا حميدي، جوزيف بونصار، غلطة معلم، سداسية لمروان نجار. الأربعاء 9:30 المساء على الجديد.